جيشنا، كلنا جنود، غن مؤمنا. عندنا مشغل هبوط طوافة محاكي للطوافة، في إلها مروحة، إلها كل شيء، إلها كل السكدات اللي بتناسب الطوافة. في مشغل هبوط fast rope، نفس التجارب، نفس الحركة، نفس السكدات. في عنا مشغل هبوط على الحيط بتحاكي نزلة عن ال shear إذا بالطبيعة، نزلة على المبنى. في عنا حبل الثقة اللي بيقوي ثقة العسكري بنفسه وبيعطي قدرة إنه واحد ما يخاف من المرتفعات. في عنا ال pulley اللي هي كمان بتعطي قدرة وثقة بالنفس للعسكري. في عنا مشغل تسلق، عنا شيء اسمه المشغل المداهمة، عاملين مبنى بالكامل غرف، حاطين فيه كاميرات حتى نرجع نراجع، بنضلنا نعيد ليصير الفصيلة بإمكانها تداهم المبنى كله بلا ولا أخطاء. عنا حلقة الاشتباك بتأهل العسكري للمشقات اللي بتصير معه بالقتال. اركض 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 اركض، حذر.